الشاعر صباح أمين. هذا يا إصلاح صار، هذا يا إصلاح صار، أو هذا يا تغيير حاصل. لا نزاهتنا نزيهة، أو لا قضاء عندنا عادل، أو خلل بالدستور عندنا، وبرلمانك كله فاشل. هذا يا إصلاح صار، أو هذا يا تغيير حاصل. لا نزاهتنا نزيهة، ولا قضاء عندنا عادل، خلل بالدستور عندنا، وبرلمان نشوفه فاشل. فاسد اللي غطى الفسد، فاشل الما يصلح بلد. يا شعب يا شعب يا شعب لا تسكت بعد، دينهم ذولا مهازيل. ترى بنت الملاهي يا اغاتي، ترى بنت الملاهي يا اغاتي، تقول الدين جزءا من حياتي. ترى بنت الملاهي يا اغاتي، تقول الدين جزءا من حياتي، او مثلها من يطلعون على هلا، ومثلها من يطلعون على هاي يقولون دعاية لو صدق هاي. نشامة نشامة دعاية لو صدق هاي. والله أمية أمية بالشرف ما عندها راية. دعاية لو صدق هاي الرواية، أمية للشرف ما عندها راية. دعاية لو صدق هاي الرواية. غصبوني ويسمون على هاي يقولون، يغصبون ويسمون على هاي يقولون دعاية لو صدق. آي مكشوف الحقائق، هاي مكشوف الحقائق، هذا مو سر ونذيعه، البعض استعداد عنده للوطن واهله تبيعه، وبعض من شيعة السلطة شوهت سلطة الشيعة. ماضينا لا مو محن، حاضرنا رايد لا وطن، ومستقبل الشعب نرهن، وهاي حالتنا الفظيعة. خلل ما بيكم انتو مو ذنبكم، خلل ما بيكم انتو مو ذنبكم، الخلل بصبعنا هذا اللي انتخب. خلل ما بيكم انتو مو ذنبكم، الخلل بصبعنا هذا اللي انتخب. بلا ايام ما تصعدون. على هاي. عيد.